السلام عليكم خوتي، صحة فطوركم خوتي. هذا message للناس اللي راهي رايحة تحرق، اللي راهي رايحة تحرق، يعني message ليكم spécial. ديروني خوكم وديروني في الوسط ودوني معاكم، الله يرحم والديكم. الناس اللي راهي رايحة تحرق يا خويا، ديروني معاكم في الوسط ودوني. راني رايح نهبل في البلاد هذه، خلاص ما بقاليش، ما رانيش باغي نهبل، نبقى شفايا لولاد الحرام هنايا في البلاد هذه، parce que البلاد هذه نشوف ماني قادر ندير فيها والو. اقسم بالله هنايا راني عاجز تاع بصح. انا ماشي الخدمة اللي ما نخدمش، انا ملي كنت صغير وانا خدام، نخدم تجاره، بصح الحقره في البلاد هذه خلاتني ما نخدمش. la police زيزاو لي سلعتي، نحاو لي الطابلات تاعي، داوني للحبس، صوالح بزاف صراو لي، وليت تبريزيت في البلاد هذه. راني حاب نخرج ويا خوتي، واللي قادر يعني هكذا ما على باليش يعاوني بدراهم باش نروح. اقسم بالله العلي العظيم غنرجعهم ولحد الفم نرجعهم، وجه ربي يسلكوني برك، parce que مانيش حاب ندير حاجة في روحي، parce que خلاص لحقت les limites. ويعطيكم الصحة والسمحوا. البلاد هذه حنا بالشباب الجزائري ماناش عايشين، انا محقورين حنايا الجزائريين. الشباب الجزائري راه محقور، لا خدمة لا سكنه لا avenir لا زواج لا دراهم، ما كان والو، ما عندنا والو. حنايا باش نخمو باه نعيشوا ولينا نخمو باه نموتوا. عيينا من البلاد هذه، كرهنا خلاص. انايا انا جزائري، انا جزائري، عندنا دار بكواغطها، جاو ريبوها لنا، وفيها حانوت كنا نسترزقوا منها، ريبوها لنا، راهي في 4 سنين ما عوضوناش، ما عوضوناش. كي نروح réclamer، نروح لا دايرة ولا نروح البلدية réclamer على حقي، réclamer على حقي، يجيبوا لي la police. كي يجوا la police يرفدوني، يديروا لي PV. هذه حقره، علاه تحقروا فينا؟ لا راني في بلادي، راني réclamer على حقي. كي ترفدني رفدني كي ندير الباطل، ماشي كي نروح réclamer على حقي. عييتونا في البلاد هذه، كرهتوا لنا المعيشه، اقسم بالله غير كرهتوا لنا المعيشه. قلبي هنايا دائما مزير، قلبي كرهت. انا هكذا جانا راني نحوس كيفاش نموت. الناس تحوس كيفاش تعيش، انا نحوس كيفاش نموت. قلبي دائما يتزير، دائما واحد يخنق فيا هنايا، دائما هذيك البوله والتقلق هنايا. عييت عييت يا ربي، ومانيش طايق. راني باغي نبكي ومانيش قادر نبكي، راني باغي نبكي باش نخرج شوية تاع زعف، ما قدرتش، ما قدرتش يا ربي. ماشي موالف نبكي، راهي غير تتزير عليا هنايا. نتوما حقارين، تبقاو حقارين يا الحقارين، يا الحقارين، يا الحقارين، يا الحقارين، يا الحقارين. قلت نوكل عليكم.